نمر جاي تشجع لبونيتا؟ ايه مزبوط، انت مراقبنا ولا؟ ايه اكيد اكيد جاي شجعها، اصلا ما في شك انه هي عم تعطي كل قوتها، وهذا الشيء بخلي واحد انه مش بس يشجعها، يحمسها. وجاي اليوم انا حتى اكد على هذا الشيء، وبعتقد اليوم رح تعمل كثير منيح ان شاء الله. عم بيعطيني tips عن جد بمحلهم، لانه عنده نظره، وهو لانه بدع بال standard، donc بيفهم فيها اكثر الشغلة. بقى عم بستفيد، مبسوطة اكيد. ونمر ما تنسوا انه طلع بالموسم الثاني number 1 كذا مرة، فبوثق فيه.